مكسيكي عبقري، من عامل مغترب على سفينة شحن إلى مذيع في الراديو إلى أحد أعظم وأشهر مخرجي العصر وأكثرهم حصدا للجوائز. Yes, it's Alejandro González Iñárritu. ولد في مدينة نيو مكسيكو، الابن السابع لعائلة مكسيكية فقيرة. في عمر 16 سنة خرج من المكسيك على متن سفينة شحن وزار مدن أوروبا وبعض المدن في أفريقيا في رحلات يقول إنها أثرت كثير على مستقبله كصانع أفلام. And then I go into college and I was not a good student, never. يرجع أليهاندرو الشاب للمكسيك عشان يدرس الإعلام والاتصال في الإبييرو أمريكانا، واحدة من أفضل جامعات أمريكا اللاتينية. في 1984 يعمل في WFM إذاعة مكسيكية، خلال 3 سنوات حولها لأشهر راديو روك اند رول في الدولة. The reason the people hear that radio station was for the things that happen between songs. We start doing, very funny characters. اختياراته للموسيقى والقصص الصوتية الروائية اللي كان يعملها أثرت كثير على مستقبل الإذاعة. في 1987 يجد عمله في تيليفيجيا، واحدة من أضخم شركات الإنتاج اللاتينية، وخلال 3 سنوات يشتغل على موسيقى تصويرية لأكثر من 5 أفلام روائية طويلة. حتقول لي إلى الآن ما شفنا مخرج، حقول لك نعم، المخرج هذا بنفسه يعترف أنه الموسيقى أثرت على حياته وألهمته أكثر بكثير من الأفلام. وفي عام 2000 يخرج لنا المخرج الذي بداخله في أول فيلم روائي طويل. لكن قبل ما نتكلم عن سلسلة أفلام هذا الرجل، خلينا ندخل داخل جمجمته ونسأل السؤال الكوني: ليه؟ ليش؟ الاتصال بين البشر من مختلف الدول والقارات، العلاقة بين الأب وابنه، العزلة وتناقضات الذات، كل هذه أفكار ومبادئ واضحة في أفلام إنياريتو. This film talks about the same tragedy of all of us, which are pathetic creatures trying to make it better every time, trying to be validate and affect and be loved, but sometimes we fail, and this is all what this character is looking for. من الدراما للرومانسية للكوميديا السوداء في أفلامه، أليهاندرو غونزاليس له لمسة خاصة في كل جينرا يقدم فيها فيلم. لقطاته الواسعة واستخدامه للكاميرات المحمولة باليد أحد أهم أدواته، بالإضافة لاستخدامه العبقري للموسيقى والصمت. نعم، أليهاندرو غونزاليس يستخدم الصمت بشكل جدا رائع، خصوصا لما يبي يحسسنا بحقيقة وواقعية المشاهد. I think the storytelling is a way for us to can confront a huge amount of emotions and possibilities and feel beautiful and horrible emotions, but always in a way being in a comfortable zone, knowing that it's another story that can teach us a lot. هذا غير اللونج تيكس الخرافية اللي يبدع هو ومدير تصويره في تصميمها وتركيبها في لقطات أخاذة. Because at the end our life it's just a continuous shot. We wake up in the morning, and then we are all day with a steady cam floating, and we don't escape. We don't have cut to New York raining and cut to... So that's the way we experience our life. So I want people to really experience the life of a person in one continuous shot. الرجل هذا صانع صور متحركة، محترف، عرف كيف يتكلم لغة الكاميرا ويفهمنا هي بأروع الأشكال. أموريس بيروس، الحب كلب. نعم، هذا كان اسم أول فيلم روائي قدمه هذا الرجل، وهو أول فيلم من ثلاثيات الموت اللي أبدع فيها، واللي دايما تكون فيها 3 قصص مختلفة لشخصيات مختلفة تتقاطع في مكان ما أثناء أحداث الفيلم. أموريس بيروس دراما مكسيكية عظيمة وملحمة رائعة، من خلالها يعرفنا أليهاندرو غونزاليس على المكسيك الحقيقية، مو المكسيك اللي تشوفها في المسلسلات المكسيكية. ترشح لأوسكار وبافتا وجولدن جلوب وفاز بمهرجان كان. نعم، هذا أول فيلم يقدمه في حياته. موهبة الرجل ظهرت في أبهى صورها وعرفت الكل إنه في ظاهرة قادمة اسمها أليهاندرو غونزاليس. What are we doing to this country?
وفي 2001 يعطينا فيلم قصير مدته 8 دقائق موجود على اليوتيوب لو حابب تتفرج، واسمه باودر كيج. قصة مصور فوتوغرافي يصاب بإطلاق نار أثناء تأدية عمله في أرض حرب، بطولة ستالين سكارسغارد. طبعا هذا يا صديقي أخو فلوك الكبير اللي أكيد أنت ما تعرفه. طبعا هذا يكرف ويشتغل من الستينات والسبعينات وأنت مع the word of God and the things of God and bringing them to the house of God, then you're opening the door for the devil to come in and slay your family. Amen. Jesus is our light. Jesus is our light. Jesus is our hope. Jesus is our light. وفي 2003 ثاني أفلام ثلاثيات الموت بعد أموريس بيروس 21 جرام. 3 قصص مختلفة تتكلم عن الموت لشخصيات مختلفة تتقاطع أثناء الأحداث، لكن هنا أليهاندرو غونزاليس انتقل للعالمية، فالفيلم يتكلم اللغة الإنجليزية وأحداثه تدور في الولايات المتحدة، بطولة شون بين ونايومي واتس بأداءات رائعة وأسلوب غير خطي جذاب. In the beginning, all the Lord's people from all parts of the world spoke one language. Nothing they proposed was impossible for them. ثالث أفلام ثلاثيات الموت لكنه أضخمها وأوسعها، بيبل. 4 عوائل ما بين الولايات المتحدة والمكسيك واليابان والمغرب تتقاطع قصصهم في تراجيديا رهيبة قدمها أليهاندرو غونزاليس بموسيقى تصويرية عظيمة حصل على أوسكار عليها، أداءات رائعة من براد بيت وكيت بلانشيت وغيرهم، ويستمر الرجل في التطور والتفوق على ذاته في كل فيلم يقدمه. وفي 2007 يشارك أليهاندرو غونزاليس في فيلم مكون من 33 فيلم قصير مدة الواحد منهم حوالي 3 دقائق، قدموا من 33 مخرج مختلف يعبروا عن حبهم للسينما. أنا هنا أتكلم عن مايكل جيمينو، الكوين براذرز، رومان بولانسكي وديفيد لينش وغيرهم. تم تقديم وجمع وعرض الأفلام في مهرجان كان السينمائي احتفالا بمرور 60 عام على افتتاح المهرجان. وفي 2010 يرجع أليهاندرو غونزاليس للغة الإسبانية في أفلام ويعطينا بيوتيفول، قصة الرجل يعمل كوسيط بين عصابات الاتجار بالبشر في أحد أحياء برشلونة الفاسدة، لكن هذا الرجل يحمل قدرات خاصة ما حتخلي حياته أفضل بأي شكل. قصة مثيرة وأساليب إنياريتو في تصويرها كانت رائعة، بالإضافة لأداءات جيدة من مجموعة ممثلين لاتينيين رائعين. How did we end up here? This place is horrible. This is about being respected and validated. Remember, that's what you told me. I got a chance to do something right. I gotta take it. بيردمان أو الفضيلة الغير متوقعة للجهل، واحد من أعظم أفلام العصر الحديث يا صديقي. قصة الممثل اللي ما زال يعيش على خيال وأطلال شخصية السوبر هيرو اللي اشتهر فيها في يوم من الأيام. الفيلم حمل أفكار رهيبة وتصور بطرق خرافية. الفيلم كله تحس إنه لقطة واحدة مدتها 2 ساعتين. نادرا ما تشوف الكت ونعيش مع الكاميرا في مدة زمنية بسيطة داخل المسرح اللي تصير فيه أغلب أحداث الفيلم. بطولة العريق مايكل كيتون، إدوارد نورتون وإيما ستون، فاز ب4 أوسكارز واستحق إني أنا أسميه أفضل فيلم في 2014 بلا منازع. The proper thing to do would be to finish him off quick. He's to be cared for as long as necessary. I understand. Get away! Help! نعم،
قصة الصراع للبقاء الملحمية اللي كتبها وأخرجها أليهاندرو غونزاليس، وقدم لنا هي بمشاهد ما تخطر على خيال أحد. تاجر الفرو الأمريكي بأداء ليوناردو دي كابريو يترك وحيدا بين البرد والدببة البرية وأسوأ أنواع المعيشة بعد ما يتركوه أصدقاء التجار تحت ضغط من توم هاردي اللي أعطانا شخصية فيلن ملحمية. بعد هذا الفيلم أنا أيقنت أنه لا يمكن أليهاندرو غونزاليس إنياريتو يحط يده في صور متحركة وما تطلع تحف فنية. مسيرته من بدايتها وإلى ذا ريفننت كل ما لها في تطور. ذا ريفننت حصل على 3 أوسكارز، منها أوسكار ديكابريو الأول في حياته، وثاني أوسكار لأليهاندرو غونزاليس على التوالي بعد بيردمان. من الآخر فعلا ذا ريفننت تحفة فنية يجب على كل فيلمر دراستها. طبعا أنا قاعد أرغي من الصباح وارمي لك أفلام هنا وانت قاعد ولا حاجة. يا عمي سجل اكتب اسماء الأفلام هذه روح شوفها، عينك لها عليك حق. وبكذا نكون استعرضنا مسيرة هذا الرجل بال6 أفلام الرائعة اللي قدمها خلال حياته العملية. قل لي ايش فيلم المفضل عندك تحت في الكومنت، بالإضافة للمخرجين اللي تبغانا نفتح جماجمهم في الشهور القادمة اكتب لنا أساميهم تحت، وزر السبسكرايب يعني كل شهر نشوفك معدي، والسبسكرايب يخلي التواصل بيننا أسهل وتكون فيلمر. أنا ما أدري ليش دائما أروح هنا، بس ترى في يعني حميمية في المكان هذا. الله يكرمك.